بونجور العسلامة وين مرحبا سوان سلام عليكم بلهنا التاليت نجا على فيديو كيسان كيدا فكروا على خير السا بيان سور ما كننزل في الجمعة بيان سور قسكسو كاين لي زالجيريا كيخدموا سكسو كوس الجمعة سينكي وهاون سكسو استيغا شراونيني وطاتي على راسة كوسا قيمت ديالها غتولي من كيف نخدم بيتو ثرا لي اكل لي كومونتير حلاوه مزيان من خلويا سيت السلام من مورا التكميل دافو داك نكمل غازات او ندير خدمات نون في كومونتير نون ابي بديت في الدنيا نعرف واش نكفوش ان شاء الله وتالي راشين وانا وغا كيف ندير نبغى ان شاء الله هذه لي خفيفه خصوصا في الاول اقرا فيديو قصه. السلام عليكم، راح تكونوا كامل في صحه جيده ولا فيديو تاع اليوم تلقاكم كامل في احسن الاحوال. اليوم كما راكم تشوفوا بيان سور نهار الجمعه كامل الجزائريين يديروا الطعام ولا الكسكس. اليوم جبت لكم طعام بالخرشف اللي نتمنى ينال اعجابكم. غير سيوه وما ضراتوش الوصفه على بالي بلي راح يجيكم عسل. درته لكم باللحم تاع العيد. السلام عليكم نديرها بلي خمار كنت تتوكسو من العيد. السلام اتجرب المرا تقول ساوله وندجل نبداو على بركه الله. عندي شويه تاع خرشف كما راكم تشوفوا غسلناه ومن بعد نقيناه وقطعناه هكذا كما راكم تشوفوا. داك صايغ ثاقه بيان سور كي ولينا نخمس كسو ثاقه. نسرديت بيان سور غرنو نكسسا كويت الخيوطني نقاتا كين العاليه بري نقزمي تاكا ما كنيش توالي مداكينا ثاقه تقيم كونتيتي نتاع على حسب شحال يحوايجو شحال غتخمر شحال كلانك واش ولتي. لهنا الخرشف يبقى على حسب افراد العائله تاعك والكميه اللي حبيتي ديريها. لهنا عندي كميه تاع اللحم. هاد اللحم تاع العيد كيما على بالنا كامل الجزائريين يخبوه في الفريغو ولا في الكونجيلاتور. داك صايغ اكسوم غايا زيت على حسب كني تبغي. وكي بيان سور هذا اكسوم من العيد. بيان سور نجثق كونجيلاتور ندي كونجليتي من قبل الوقت. داك صايغ في البصل تيزم هكا ما كنيش تواليم. لهنا عندي البصل ديري حبه كبيره ولا زوج حبات يكونوا موين. قطعتهم هكذايا شرائح. داك خمر في البصل طمقون نتخمر السنات على حسب شحال تبغي تخدم. داك صايغ الكورجيت بيان سور نقاغتا كويس بري يزمغتا كان كنت سقشر غارة يزمغتا كاكينا ماشي تنقات ماشي تمشطوح ثاني كد زروديه يزمغتا كما كنيش تواليم. لهنا عندي زروديه قطعتها هكذايا بيان سور قشرتها وعندي لا كورجيت تاني درتها هكذايا كيما راكم تشوفوا قطعناها هكذا كيما راكم تشوفوا باش ما تذوبناش. ولا هنا عندنا وريقه تاع الرند وعندي طوماطيش رابيناها. داك صايغ يوث تاع قيث طوماطيش رابيغت لقيتي تزقوخ دقه اكل فراول نرند. لهنا درت الثوم كميه لا باس بها من الثوم وزدت لها الكزبر الملحي ودرسناهم هكذايا مليح. داك خدمه الكزبره كتيشيرت ما تصعيد وين يخلطنا مولاش خدمه الكزبر يزلر الناس تيشيرت خمس لا كونتيتي دقسي سكا. داك بيان سور نحوج الزيت. لهنا عندنا الزيت عندي شويه راس الحانوت عشرت راس الحانوت ما كنيش توالي. داك صايغ طوماطيش طباط اكدي فلفل اسكوا اكد الملح. لهنا عندي الملح مع الفلفل العكري. لهنا تقدر ديري الحار وتقدر ديري العادي وعندي طوماطيش تاع باطو شط الحمص. لهنا عندنا حميصه بيان سور تكون مشمخه من قبل. صايغ سكسو ما كنيش توالي مديلي موين كان. ولا هنا عندي طعام يكون نوعيه المتوسطه. داك ما كنيش توالي نخدم امان نخدم تاكانينينا غتركم. لهنا كيما راكم تشوفوا نديرو الماء نديرو شويه تاع القارص ومن بعد نحطو هذاك الخرشف تاعنا باش يغلي. هي داك الحبايه ما كنيش توالي نويد ريسيبيون نغلبو نغطسيا نخدم لي سيكسيون ملي خدمتي ما يدو ساعه دايركشن زعما انت تخدم الطيازات نورمال. كي داك سكسو كواساخ ما كنت تسوكسو من العيد. يعني لا الكونجيلاتور نكسيتي ديما كنت نستخدم بيان سور نخمر البصل الطوماطيش تيشيرت اكل في الحواليه افنحو كاكا كل السبيه يوتني غادي يسو اكنا ضيفه يقوا اكل الملاح اسنعملو زيت نصونغو زاد نصف عشرة جوغلين كان.
لهنا حبوباتي كيما قلت لكم اللحم يعني نحيناه من الكونجيلاتور، اللحم تاع العيد. بيان سور نديرو لي زيبيس الثوم مع الكزبر ونديرولو يعني نداويوه، نديرو هكذايا كامل هذاك الفلفل العكريت باش يدخلنا في اللحم تاعنا. كيما راكم تشوفوا الفلفل العكريت درنا قسم مغرف هكذاك، يعني مغرف بومبي مع الطوماطيش تاع الباطا، ونخليهم هكذا نخلطهم مليح باش يدخل لهم كامل هذاك، يدخلوا كامل في هذاك اللحم. لهنا كيما راكم تشوفوا كيما قلت لكم درنا لي زيبيس، درنا البصل، الملح، الثوم، نيتو. ندير لهم من 2 مغارف حتى 3 مغارف تاع زيت صومبو، ونكملو نخلطوهم كامل حتى نشوف بلي هذاك الخليط كامل تجانسلي مع بعضه. من بعد انا من جهه خلاف كنت حطيت يعني البرمه تاعي، حطيت فيها الماء باش يغلي، غير يغلي لي هذاك الماء نحط فيه هذاك اللحم باش يبدا يطيب. لقينا كوتي ندير صرصقتي شويت نعطي كسوت يعني ولا مكي قهر. نخمم ديك السمان كنبدا نكمل انكي ناس مرة خدمة وكذا كينا اكسو ماكينا اس خدمة افيك راغ داخل كواماني طابا. لا انا حبوباتي انا خلطت بين زيت الزيتون مع زيت صونغو كما راكم تشوفوا. نتوما تقدروا ديروا واحد فيهم، يعني تقدروا ديروا يا زيت الزيتون كامل ولا زيت صونغو، بصح من الاحسن ديروا فيه زيت الزيتون. لكن ما كاينش ولا مخمغاس زيت صونغو. اكل زيت الزمور سنت تجغلي هكا اكل بيوت هكا كميني ما الا بغات تخدمو غير زيت نصونغو زيت الزمور، لكن غير من بريفيرونس تخدمو زيت نزمور ولا نديس بنين زيت المرقه ني غنسكسو. داكا ما كاين توالي ملي لقات نخمسو فوسات نحكو كتاكينا وكل نستكشمك كيس الخضرانيه الطوماطاش ني باردون اكل بالحواليه. لهنا كيما راكم تشوفوا من الاحسن نحكو هكذايا بين يدينا باش يدخلوا كامل هذاك التوابل مع هذاك البصل والطوماطيش لهذاك اللحم باش يجينا بنين ويتشرب. كيما راكم تشوفوا هنا كيما قلت لكم غير غلى لي هذاك الماء نحط فيه اللحم. داكا كان يديرك من ومانيا هذا خدمه اكسوميا خدمه كنا في ليزيبيس كوب الطوماطيش. اللي درت نقول لكم بلي هذاك الخرشف صفيتو ودرتو في هذيك لاصوص داك راكم لقينا بلي في غانينينا صفاغتي دبري غير تاع لاصوص نيت مسكوت كان ماشي انا ماشي تقول فيه كي كنت داك تمسلو كاين وكني هذه داس بنينه وتصفات نتقل المرقه. لهنا كيما قلت لكم يعني طيب باش تكمل لي طياب مع هادوك لي زانغريديون الاخرين. داك كني ولدني خصك كان سميت درتو ابري غرني غاس كلاصوص نيا نسكسو نقل المرقه نسكسو. جبت هذاك الريسيبيون اللي درت فيه مع الاول درت فيه هذيك زروديه باش هذيك لا ماريناد اللي بقات لي ما تروحليش. داك ما كاينش ولا مواد زرود ديالي خمرت كروسيني كان وكني وسخ صغار في الفليه كنت ارنيات خاطر كاين زرات تطفى افوشي وكنا تطفى في الوقت وكنا تطفى. لهنا جبت هذيك لاكوجيت درت لها الملح مع فلفل كحل فلفل عكري وشويه تاع الكزبر والثوم ودرت لهم مغرف تاع الزيت. داك ما كاين نزرب بلي لاكوجيت تصمت خلاص الملح الفلفل بركاني فلفل زكار اكل شيء من الزيت اكل شيء طحن من الكيشرت اكل شيء من الكزبر خلطني وكني غادي تساو الكو رنيخ دمغد رنيخ لاصوص نيا تنقروث خاطر ننزل تسهلي وكنا تفسيا بيان شو تنقال كان نقال الحمص 5 دقائق ابري نانو نقال لاكورجيت. لهنا نحطو الحميصه من بعد 5 دقائق نزيدو نضيفو هذيك لاكورجيت. ولهنا من جهه خلاف جبت الطعام. لهنا كما راكم تشوفوا جبت لكم طعام تاع يعني كاين شريح. درت ديجا معكم طريقه يعني طعام اللي نفتلوه في الدار. ندير له الملح بيان سور ندير له زيت. لهنا درت زيت صونغو قيس 3 مغارف هكذاك. من بعد نحركوه هكذا يعني نخلطوه هكذا بين يديا مليح. من بعد نبدا نشمخوه بالماء حتى يتشمخ لي مليح. من بعد نخليه ينشف ونديرو يفور لي التفويره الاولى حتى يفور لي. من بعد نعاود تاني نرشو بالماء ونديرو شويه تاع الزيت ونعاود نفورو التفويره الثانيه من بعد باش يكون الطعام تاعنا واجد. كما كنيت ولا تكوتي سمعت السرسه بيان سور كاين يعني اللي خدمه سكسو ميم طون اللي خدمه المرقه مي خدمه المونتاج خدمه المرقه كومبيو في التوالين باش ينتصر لا فيديو يفرقوا شويه. لا حبيت برك نقول لكم بلي يعني درت لكم المرقه كامل وحدها باش غير ما تجيكمش يعني لا فيديو مخلطه. انا كنت ندير يدمن ويدمن بصح يعني فرزتها لكم باش تجيكم لا فيديو يعني باينه. لهنا كيما كنت نقول لكم دوكا درت فيها
يعني طعام درنا فيه الملح مع الماء مع الزيت. داكا ما كاين ندير بيان سور سكسونا داكا خمام نسكسو نتحانت يعني ديجا لي فيديو يعدل خمام نسكسو نفوسا كيف نخدم داكا نخم الملح نخم مازال 3 يعني كنت غنجاوي نزيد نصونغو نروش سوامل نجا ميكاو نعمر سكسوت باردون نجا ديفور من بعد فيد نقلع فيد نخدم افربوث نينا نخدم مثلا سكو كاكينا بيان سور نخلط السجود ومن بعد نسفت سيفاس منا انا نواسنا نشط من الزيت دانا نوش سوامل وثنا ديفور في كلت النظام سكسو تحامت نصفرويه كان سنة كان من بعد داني كي داكني ودنيا افيد نكرس ديك التمزواروث اثنروش سنا نشطح من الزيت اثنجا ديكا واطرف نعمر هادي ولا ديفور اسمها ديفور سكسو نعدو على العيد ان شاء الله. اذا قسمي ديفور سكسوني نغيتي كلت في سناف قلع خفيت خفيت دار افربوث منينا ما كاينش تواليم ويعجنها داكيا فوالا كذا كندينا بليتي كتمزوات خممت سجغط بصغارنا ايوا كنفرق نتاعها ابري مي بديت تسمع شويه خممت تشوفوش نكون يبقى نسفرو ليها تيكبروا شينيا ما كاينش تواليم ندهنس زيت زمور ثاني ثقلق ندهنس زيت زمور وكني على دياس الكونينيس العارف لانه قاعد يخدم الناس من لو قاعد يخدم نودي معناها كنت القبائل بوكو بليس نخدم زيت زمور لهنا كيما شفتوا كي نحيناه حنايا نقولوا بالقبايليه اسميتي دمقله حطيناه هكذايا ويعني حليناه مزيان لازم نحلوه كامل ما نخلوش هذوك التكتلات كيما شفتوا ماهوش معجن ما والو غير يعني نخلوه يبرد هكذايا نكملوا بيدينا من بعد ندهنوه بزيت الزيتون لهنا يعني كسكس القبائلي لازم زيت الزيتون واللي حبت دير سمن ولا زبده ولا ديروا الاختيار تاعك من بعد كيما راكم تشوفوا حطيناه في ولا في الطبسي تاعنا ولا ونديكوريه بهذا الشكل نقول لكم شهيه طيبه ان شاء الله تعجبكم ولاصوص تاعكم يعني غير تشوفوا الخضره تاعكم طابت تقدروا تطفيو عليها داكيا سمات وليمه الخضره ني يكون كويس تبوا تسلسمتي لاصوص ني بيان سور لهنا كيما راكم تشوفوا هذا هو الطبق تاعنا المرق تاعنا جات تشهي ما شاء الله بيان سور تقدروا ديروا الخضره اللي حبيتو نتوما كل واحد على حسب لوغو تاعو داكيا الخضره اللي بغيتو تستخدموا خدمت كميه هي اليون سلقوا الناس السلام على فيديو بوسانتي تعجبون ان شاء الله هنا لخفو في اوبسوسيت في الاول او ندير على سلامه ون يفكرنا ومن الوش والتما مي اذا تعجبون لا فيديو بوسانت توثرا يتخمم جاب اكل كومونتير حلاوه مزيان خويا ديركم لهنا التلفيز اتمنى في لا فيديو دي فيديو ان شاء الله المهم حبوباتي الا عجبتكم لا فيديو تاع اليوم ما تنساونيش في الجيم وكومونتير الحلو والباهي كيما نتوما نقول لكم تهلاو لي في روحكم نتلاقاو في ساعه الخير ان شاء الله وفي فيديو جديد مع وصفه جديده مع القبايليه بيان سور تهلاو لي في روحكم سلام.